خطير وصادم العثور على رؤوس كلاب موجهة للاستهلاك بأسواق الدار البيضاء. كلاب يتم غسلها وتوجيهها للاستهلاك. انتشر شريط فيديو على مواقع التواصل الاجتماعي لعملية غسل كلاب وتوجيهها للاستهلاك بالأسواق. عثر مواطنون مساء الأربعاء على بقايا رؤوس قالوا إنها تعود إلى كلاب مرمية بالدار البيضاء، وهو الأمر الذي أثار علامات استفهام حول مصدرها والجهة التي تقف وراءها، بينما استبعد آخرون أن تكون للكلاب. وتناقل مواطنون عبر مواقع التواصل الاجتماعي صورة كلاب وحمير بعدما تم سلخها، مستغربين هذا العمل الذي يعتقد أن يكون الواقفون وراءه من مروج الذبيحة السرية وكذا بائع الأكلات الخفيفة من أصحاب العربات. واستغرب نشطاء في مواقع التواصل الاجتماعي هذا العمل الإنساني المضر بصحة المواطنين، فمن شأن ترويج هذه اللحوم وبيعها في الأكلات الخفيفة أن يسبب أضرارا وتسممات. واعتبر فاعلون بالمنطقة أن ظهور ذبيحة الحمير والكلاب يظهر تقاعس عناصر الشرطة الإدارية في القيام بواجبها، والتي كان يعول عليها سكان العاصمة الاقتصادية في مواجهة مثل هذه الشوائب والظواهر المسيئة. وليست هذه هي المرة الأولى التي يتم فيها العثور على بقايا حيوانات تم سلخها يشتبه في ترويجها وبيعها للمواطنين عبر أصحاب المأكولات الخفيفة المنتشرين في مختلف شوارع الدار البيضاء.